المستضعفين وقاسم الجبارين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الله أكبر الله أكبر. استجابة لنداء الهيئة المغربية لنصرة قضايا الأمة تابعة لجماعة العدل والإحسان، كنطلبوا هذه الوقفة نحن أبناء جماعة العدل والإحسان باسم اللول. هذه الوقفة تضامنية مع الشعب السوري، الشعب السوري الذي يقتل ويذبح. بشار الأسد هو تيقول تسمعكم أمير المؤمنين. بشار الأسد يذبح شعبه ويقتل شعبه. أول أمس أزيد من 250 واحد أبيدوا. الدبابات والسلاح الثقيل، أي جريمة أكبر من هذه؟ واش هذا غادي نسميوه مبدا الأمير المؤمنين بشار الأسد؟ واش غادي نسميوه أمير المؤمنين؟ وكنديروا كذلك الصمت العربي ديال الدول العربية، هاد الأنظمة العربية الصامتة، ومنها النظام المغربي. الحكام كما تيقولوا ليس في القنافذ أملس، راه بحال كلهم ساكتين، شي تسكت على شي. جرائم النظام السوري لن تنسينا جرائم النظام المغربي. اليوم وحنا كنهضروا واقفين هنا، راه الناس خوتكم في كازا محاصرين، دارين ليهم حاضر التجوال، ممنوع شي واحد يخرج من دارهم، ممنوع. وحنا كنتضامنوا معاهم ودخلوا عليهم الديور ديالهم، ودخلوا عباد الله على العيالات الحمام، العيالات دخلوا عليهم الحمام. ممرضة فاتحة البيت ديالها كتستقبل الجرحى. علاش؟ لأن الناس اللي جاو للسبيطار، اللي كان عصام مشى للسبيطار كيعتقلوه، كيجيو الناس عندها الدار وكتداويهم. دخلوا عليها الدار شتوها كلها. هادشي راه ما غاديش تشوفوه في دوزيام ولا في الرباط، هاد الحقائق ما غاديش تسمعوها في دوزيام ولا في الرباط. النظام بحال النظام المغربي، النظام السوري، النظام بحال في خطر وهذا عيب، هذا عار. كازا في خطر وهذا عيب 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 هذا عار. كازا في خطر. أقل حاجة ديال النظام المغربي ديالنا، أقل حاجة هو طرد السفير السوري. هذه هي قليلة. السفير السوري طردوه ويقطع العلاقات مع النظام البائد، النظام ديال بشار الأسد. هذا هو أقل شيء ديرو السي النظام المغربي، أقل شيء. كنطالبوا بطرد السفير السوري، وكنطالبوا بقطع العلاقات مع النظام السوري، وكنطالبوا كذلك برفع هذا الحصار الجائر على الخدمة في تازا. راه نحن نتضامن مع الشعوب العربية ونتضامن مع خوتنا المغاربة، راه ما نسيناش التضامن ديالنا مع الشعوب العربية، التضامن ديالنا مع خوتنا المغاربة، وغادي نرفعوا عليهم الحصار. وحنا راه مازلنا مع الشعب ومع الشعب في الميدان، وغنستمروا حتى تعود للشعب الحرية ديالو والكرامة ديالو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. علينا بفضلك مولانا جود علينا، وهيك ما طغى وتجبر علينا. بفضلك مولانا جود علينا، وهيك ما طغى وتجبر علينا. بفضلك مولانا جود علينا، وهيك ما طغى وتجبر علينا. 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 نختموا ان شاء الله الشكل ديالنا بقراءة الفاتحة على أرواح شهداء سوريا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. عمل السوء وظلمنا أنفسنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا رب إن إخوتنا في سوريا يذبحون ويقتلون، اللهم كن لهم، اللهم كن لهم، اللهم كن لهم. اللهم وإخوتنا في تازا، اللهم
فإنهم يعذبون. اللهم فكن لهم يا رب، كن لجميع المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.